ثناء عليه وكما على نفسه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. صلى الله تعالى بالأولى عليه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة ولكل أمة، وجاهد في سبيل الله حتى أتاه اليقين. ونحن على ذلك من الشاهدين. يطع الله تعالى ورسوله فقد رشد واهتدى، ومن يعص الله تعالى ورسوله فلا يضر إلا نفسه ولا يضر الله تعالى شيئا. أما بعد، أيها المسلمون والمسلمات، أيها الصائمون والصائمات، نحن في مسيرتنا التي نتحدث فيها عن قصة الإسلام. نحن في عام 10 و600 من السنة الرومية، قبل 13 عاما من الهجرة، على ما قيل إنه تاريخ ميلاد المسيح ابن مريم عليهما السلام. ذيك يقولوا المغاربة ديالنا في العربية تعرف 610 ميلادية غير باش تقربوا الإسلام، لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم ولد عام 70 و500 وبعث عام 10 و600 على رأس 40 سنة من عمره كما شرحنا ذلك. إذن في هذه السنة من تاريخ الإنسانية العالم يموت بالحركة، والأخبار بقرب وقوع حدث عظيم تتوالى، وعلماء بني إسرائيل يتناظرون في مستقبل البشرية ويمنون أنفسهم بأن يكونوا سادة الناس في الدين والدنيا إلى آخر الزمان. الله بعث رسالة نبوة لبني إسرائيل حسنا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق. ولذلك قال الله عز وجل شارحا هذه الحقيقة: ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معه، القرآن الكريم لم يكذب التوراة ولا الإنجيل أبدا، وإنما قال بأن الأحبار والرهبان تلاعبوا بالإنجيل والتوراة، وإلا فأصل الرسالة الموسمية وأصل الرسالة العيثمية ثابت في القرآن بلا إشكال، مصدق لما معه. وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا. كان اليهود على الخصوص لأنهم كانوا يسكنون في جزيرة العرب، بعضهم بنو قينقاع وبنو النضير وبنو قريظة وخيبر، فكانوا إذا وقعت بينهم وبين عرب الجاهلية، بين عرب الجزيرة، إذا وقعت بينهم وبينهم مناكفات أو منازعات أو مخاصمات، يقولون له أي اليهود: سيبعث نبي قد أضل زمانه وسنقاتلكم معه ونقتلكم قتل عاد وإرم. كانوا يستفتحون بهذا النبي الكريم لأنه باليقين معروف عندهم. ألم يقل الله جل جلاله وهو الصادق الذي لا ينكش كل شيء عنه ينكش. ألم يقل الله عز وجل في محكم كتابه يعرفونه
وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. قال عبد الله بن سلام رضي الله عنه أحد علمائهم الذين اهتدوا بهداية القرآن قال نعرفه أكثر مما نعرف أبناءنا، إنه معرفته يقينية ومعرفة أبنائنا ظنية. إذا كانوا يستفتحون على الذين كفروا، فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به، فلعنة الله على الكافرين. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده، فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين. إذن العالم يموت بالحركة، الأخبار بقرب حدوث نبأ عظيم، وقوع حدث عظيم تتوالى. علماء أهل الكتاب يتناظرون في مستقبل البشرية، وعقلاء الدنيا يومئذ من بقي فيهم شيء من العقل متفقون على وشك وقوع السكتتين القلبية والدماغية للإنسانية. العقلاء بقية عقلاء ذلك الزمان وهم قلة قليلة، ولعلني أرجع إلى الحديث عنهم في مناسبة أخرى، لأن لي غرضا في ذلك يتعلق بشباب الأمة. عقلاء تلك المرحلة، البقية عقلاء تلك المرحلة كانوا متفقين بحسب نظرهم إلى واقع الحياة الإنسانية أن البشرية أوشكت على السكتتين الدماغية والقلبية. ماشي ما تخرجوا باقي الدماغ يحسبوا ولا ما تسمعوا باقي لا تجوز انتهوا، ما بقاش امل في الحياه، لانها هذه البشريه في تلك المرحله افلست في كل معاني الفضيله. تحدثنا في الجمعه الماضيه عما كان عليه العرب، وهم نموذج لما كان عليه غير العرب في تلك المخازن التي كانوا يعيشون. البعثة النبوية تعني ماذا؟ تعني بدء الحياة الجديدة للإنسانية. الإنسان ولد مرتين، خلق مرتين، وجد مرتين، مرة مع آدم عليه السلام ومرة مع بعثة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أخرج الإمام مسلم في صحيحه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ذات يوم في خطبته: ألا إن ربي أمرني أن أعلمكم ما جهلتم مما علمني يومي هذا. كل مال نحلته عبدا حلال، وإني خلقت عبادي حنفاء كلهم. نهار خلق الله الناس موحدين على فطرة الإيمان، فجاءتهم الشياطين، وإنهم أتتهم الشياطين فاجتالتهم عن دينهم، أرغتهم وحرفتهم وحرمت عليهم ما أحللت لهم، وأمرتهم أن يشركوا بي ما لم أنزل به سلطان، وإن الله نظر إلى أهل الأرض. اسمعوا هذه الجملة النبوية الشريفة التي تصور حقيقة الوضع الإنساني قبل البعثة النبوية: وإن الله نظر إلى أهل الأرض فما قتلوا. ما بقاش الخير، الشر عم، الرذيل عم، الفساد عم، ما بقاش الخير في الكون، في العالم الإنساني. ما نقولوش الكون، لأن الكون يدخل فيه السماء والأرض والحيوانات والبر والبحر. ما بقاش الخير في المجتمع الإنساني. وإذا كيفاش يتقي الله كله إذا كان فيهم الصالحون والمصلحون والأخيار والعباد والركاع والسجود أو الساجدون الراكعون سجد. لو كانت قسمية الخير
ما يكتمش الله مقت العام. وإن الله نظر إلى أهل الأرض فمقتهم عارضهم وعزمهم ولا ذلك. قال إلا بقايا أهل الكتاب، هي بقية القلب. شي 4 ولا 5 كانوا باقيين مسكين شوية، سأحدثكم عنهم إن شاء الله عز وجل في مناسبة الآتية باش تفهموا ان هذه البعثة النبوية هي إحياء للموت المحقق لهذه الإنسانية كلها. ما مأمنش إلا بقايا من أهل الكتاب. وقال إنما بعثتك على إثر هذا الواقع لأبتليك وأبتلي بك. اختبرك وامتحنك بحمل هذه الأمانة الثقيلة وأبتلي بك عباد الله. كل الناس مبتلون برسول الله صلى الله عليه وسلم. اللي آمنوا به يسحوه بالاختبار، اللي ما آمنوش به يخسروه بالاختبار. وعلى ذكر الاختبار أنا عجبت اليوم حينما رأيت التلاميذ ولدتنا حنا اللي جينا الجماعة كيمشيو يقراو في المدارس 12 رباع والجمعة. ما عرفتش واش عام ماشي دخل، ولكن كاين. فبالله عليكم يجاوبوني هذه الجمعة أشدها عند بابها من الخيمة. يلا قولوا لي غير هذه الجمعة علاش هذا الكلام ديالنا الإسلام والمسلمين علاش ما حتى ما كنفرقش؟ علاش هذه الجمعة كاع ما بقات عندها قيمة؟ ضحت لها قيمة إلى هذه الدرجة فوق. وراه منين يقول المؤذن الله أكبر والله إلا كنتم تبقاو هاشها ويا الله ما فيش ضربة ارميها الله. فلذلك راه كاين اللي نجحوا بالاختبار من المسلمين، وكاين حتى اللي يفشلوا بالاختبار من المسلمين ومن الناس الاخرين. خلاص، لان العالم كله الانسان هو امه رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولذلك قال انما بعثتك لابتليك وابتلي بك وانزلت عليك كتابا هو دستور البعثه، هو دستور الرسالة الإسلامية. اللي ما اختشوا القرآن لن يهتدي أبد الآبدين، واللي اختار القرآن لن يضل أبد الآبدين. يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، يضل به من أعرضوا عنه ويهدي به من تمسكوا به. وأنزلت عليك كتابا لا يغسله الماء تقرأه نائما ويقظان، عمره ما يتبحى أبد الآبدين. تحتاج الساعة وتقرأ المصحف وديك ساعة تكون الساعة على الإشراق. طيب، عقلاء الدنيا يومئذ أدركوا أن السكتتين قد أوشكتا، والسماء مطوقة من جميع جوانبها. هناك حدث عظيم، والسماء مطوقة من جميع جوانبها. قال الله عز وجل وهو يحكي قصة الجن وهم عالم آخر بعث إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم وآمنوا به وصدقوا واتبعوا رسالته واتبعوا القرآن الكريم. وإنا منا المسلمون ومنا دون ذلك. قال الله عز وجل وإنا لمسنا السماء. حاولنا نشوف فيه إنه كانوا يستهلكون السماء. وإنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وإنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. النار فتكون حيث كاين واحد الحدث في القرآن شو ينزل خصو تخوض الطريق ما يكونش عليه البراغيث، وجميع الأقمار الصناعية اللي كانت كتمشي في السماء ولا تشوش ولا المركبات ولا الطبيعة تحيد بالطريق، لأن هذا محدود، هذا مخصوص حق عاش هذا. وإنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وإنا كنا نخرج منها مقاعد مواقع الاستماع، مدارات الأقطاب وإلى آخره. وإنا كنا نخرج منها مقاعد للسمع
مثله شهابا رصدا، والأرض تحدث أخبارها. حركة عامة في الكون كله، اسماء الأرض بشر جن إلى آخره. والأرض تحدث أخبارها. فقد أخرج الإمام مسلم في صحيحه عن جابر بن سمرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا أعظم ما قال إني لأعرف حجرا إني بالتوكيد، لأعرف بالتوكيد، إني لأعرف حجرا بمكة كان يسلم علي قبل أن أبعث. إني لأعرفه الآن. يمر سيدنا قدوتنا حبيبنا قرة أعيننا منقذنا شفيعنا يمر بالحجر الصم الجامد فيقول له السلام عليك يا رسول الله قبل أن يأتيه الملك بالقرآن. هذه دلائل النبوة يسميها العلماء. تلك إذن كانت المقدمات الممهدات لهذه البعثة النبوية الشريفة. نسأل الله تعالى أن ينفعنا بذلك وأن يجعلنا من أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم وأتباعه وأنصاره. آمين والحمد لله. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، أيها المسلمون والمسلمات، إنه ما دام في الأرض خالق فلن يعم الحرب، وما دام في الأرض مصلحون فلن يعم الهلك، وما دام في الأرض قائمون بالحق فستستمر الحياة ولو في أدنى درجاتها. بقايا الانتساب، واحد العابد النار، العابد الهيل، واحد الوارع جبال. مادام كاين البركه ديال الصالحين راه غادي يستمر واخا باش على الاخر غادي يستمر. قال الله عز وجل هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا ان يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء. لو تزينوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا. هذه الآية تتحدث عن مستضعفين المسلمين في مكة، مسلمين مخدعين محصورين. لولا وجودهم لسلط الله رسوله الكريم صلى الله عليه وسلم على أهل مكة فاستقصد شفتهم. فوجود فئة مؤمنة صادقة يحفظ الكون من الانهيار. لكن حينما يطبق الشر أو يطبق الناس على المنكر، حينما يطبق الناس على المنكر لا ناهي ولا منتهي، الرجل ولده كيشرب الخمر، المرأة وبنتها كيتعاطوا الزنا، المجتمع كله كياكل الربا إلى آخره. حينما يطبق الناس على المنكر ويتواطؤون على الشر ويغضون الطرف عن الخطايا ويتم التلاعب بالدين وأكل الدنيا به، هذه أخطر قضية يمكن أن تكون سبب الدمار، سبب النهاية، هو التلاعب بالدين وأكل الدنيا بالدين حينما يقع ذلك فذلك إثبات حلول المقت العام ووقوع الموت السؤال. قال الله عز وجل لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داوود وعيسى بن مريم. علاش بني إسرائيل تعلموا على لسان عيسى وكيف داوود؟
نبيان، علاش رسولان، علاش فعلوا هذا بنو اسرائيل؟ اش عملوا؟ في هذا صافي باي الله يلعنهم على واللعنه على اللسان ديال سيدنا عيسى، واللعنه على اللسان ديال سيدنا داوود. علاش داوود؟ واحد بما عصى بالعصيان العام. اثنين وكانوا يعتدون. ثلاثة كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوا. هذه القضايا واضحة. ثلاثة عناصر: العصيان العام، الاعتداء العام، عدم التناهي عن المنكر. دير اللي بغيت، ما كاش تكتب في المعقولة في المقاييس ترجع لك الشنو. واحد الطنجة إمام مسكين جاتو غيره شاف شي شاب واقف مع شي بنت حدا الجامع، قال له شوف عليك، فرجلوه جابوا له في الكرسي. معروف هذا مات مشى بحاله، الإمام في الشام مشى بحاله. علاش تتكلم معاه؟ مسلم ومسلمة وحدا الجامع وديروا المنكر وسيروا شوف عرفه وعندك تتكلم. طيب ما نتكلمش انا، وشكون اللي مسؤول علاش؟ ما كاين مشكل، انا ما نعيش المنكر حتى باللسان، وهو وظيفه العلماء. وشكون غير هذا المنكر يا اخي؟ لا يتناهون عن منكر فعلوا. هذه ثلاثه: الاخوان والاخوات. نقراو احنا واقعنا مع هذه الثلاثه، فما تنقولش كل هذا الشيء كله كاين، لا، ولكن راه واجب النصيحة يقتضي البيان. بما عصوا: عصيان عام، اعتداء عام، عدم التناهي عن المنكر. هذه ثلاثة العرب. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داوود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوا، لبئس ما كانوا يفعلون. هذه واحدة. الأخرى: ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم انفسهم وان سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما انزل اليهم ما اتخذوهم اولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون. وقال سبحانه: يا ايها الذين امنوا ان كثيرا من الاحبار والرهبان، الأحبار هم العلماء والرهبان هم العباد، لا يأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله، والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. الأحبار والرهبان العلماء والعباد، شنو الأصل فيهم؟ الأصل فيهم يأكلوا المال الناس، والأصل فيهم يولون الناس حينما يتحولون إلى أكل المال بالباطل وإلى الصد عن سبيل الله تنكش. إن كثيرا من الأحبار والرهبان لا يأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله. وقال عز وجل: وإن منهم من العلماء بني إسرائيل. هذا هم أصلوه، عندهم مشكل خاص مع سيدي ربي؟ لا، غير القضية باش يعني العلماء ديالنا نقلوا العبرة بعموم الخطاب لا بالأسباب. مش يتكلمك على بني إسرائيل غير خاصة بالألف. وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب ليكتبوه من الكتاب لي أعناق النصوص الشرعية وما هو من الكتاب ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون، ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. أيها المسلمون والمسلمات، كان ذلك وضع العالم قبل مبعث النبي صلى الله عليه وسلم: فساد في الدين، فساد في السياسة، فساد في الأخلاق، تواطؤ على الشر. فكان من رحمة الله بالخلق أن أحياهم بالبعثة النبوية الشريفة. وصدق الله العظيم إذ يقول: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أسأل الله عز وجل أن يشملنا برحمته وأن يتقبلنا في عباده الصالحين. هذا وأكثروا من الصلاة والتسليم
على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أصحاب رسول الله أجمعين، وخصوصا الأنصار منهم المهاجرين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ووفق اللهم جلالة الملك محمد السادس لما فيه صلاح البلاد والعباد. اللهم أره الحق حقا وارزق اتباعه، وأره الباطل باطلا وارزق اجتنابه. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا تقبل منا صيامنا وتقبل منا قيامنا على ما في ذلك من العلل والآفات. ربنا تقبل منا صيامنا، ربنا تقبل منا قيامنا، ربنا تقبل منا صيامنا، ربنا تقبل منا قيامنا. ربنا آتنا من لدنك توبة عامة تشمل ذكراننا وإناثنا، تشمل شيبنا وشبابنا. اللهم إن هذا الشهر شهر عظيم عندك، تفتح فيه أبواب الجنان وتغلق فيه أبواب النيران وتصفد فيه مرضة الشياطين. اللهم أنزل علينا فيه رحمة عامة، اللهم أنزل علينا فيه رحمة عامة، اللهم أنزل علينا فيه رحمة عامة تعمنا جميعا، حاضرنا وغائبنا، ذكرنا وأنثانا، شيبنا وشبابنا، رجالنا ونساءنا، يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. بك نستجير فأجرنا، بك نستغيث فأغثنا، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. آمين آمين والحمد لله رب العالمين. تابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي، وما تنسوش الاشتراك في قناتنا على يوتيوب وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد.